عادية بيها كتفوني، قالوا ليش ما ترضي تحكي الحقيقة؟ قلت لهم أنا ما ألي شيء، أنا أحكي الحقيقة. عاد من عندهم واحد اسمراني كتفني من ورا، شد عيوني، قالت ما يعني ما ترضي مو تحكين؟ قلت له دا أقول لك أنا ما عندي شيء، دا أقول لك أنا ما عندي شيء. قال ما عندي شيء. عاد واحد منهم جطني بالقاع، بس شنو صار راسي وين على الكاشي. عاد سوى اللي سواه هو، يعني الدنالي اجا ذاك هماتين الدنالي، وجا ذاك الثالث هماتين. بس اتوسل بيه وابكي يعني، بس هو يعني شلون صام حلقي، ما يعني خليني اطلع صوت على مود ذول الجماعة هم وياه. عاد واحد من عندهم قال ها كملتوا؟ نجي احنا هماتين ندنا. عاد بيها قالوا لا جت ترى لجنة أمريكية. عاد أخذوني للقاضي، القاضي ظل يحكي حكاية منها وحكاية منها. عاد قال لي أنت ما عندك سوالف يعني مو زينة، ما أحد يدناك، يعني ما فات بيتك للدعارة. قلت له لا ما عندي هيك. كان يقول لي أكيد؟ قلت له إيه أكيد ما عندي هيك. عاد من مال أبو نجمتين خلى يدي على صدري، قال لي إيه أنت خوش يعني صدرك يعني زين بعدك يعني ها. قلت له انت شو تدري من جاي؟ يقول صمحت شو سكتي احسن لك. عاد واحد من عندهم قال لي شو، قلت له عافيه بدعت امك وابوك طلعني. قال لا لا بروح امي اطلعك، بس بشرط تعطيني شغله من عندك وحده. قلت له يا شيخ؟ يقول اتدنالك. قلت له لا ما اقدر اني. طببني بغرفه يعني بيها سلاح، بيها سلاح نص خمس وشربايه، بس غرفه يعني صغيرونه قعدني بيها. عاداك جابوا نجمتين، شو يقول له؟ قال له لا عوفه عوفه علي اني. حلفت له بالقرآن الكريم، قلت له نوره للنبي، قلت له أنا ما عندي يعني شي شغلات. يقول لي ما عندك شي شغلات؟ قلت له إيه. عاد مثل الصندة سودة، شو أقول لك يعني مثل البوري. عاد قام ضربني على زري. قلت له يعني شو تريد يعني؟ قلت له يعني أقول لك يعني أخذ من عندي. قلت له بس أنا ما أقدر، أنا مو مثل اللي حاب يعني أعطيني ذيك الشغلات. قال شوف إحنا الشيء اللي نريده ناخذه والشيء اللي ما نريده نكتله، يعني خلاص. أنا ما أقدر، الله يخليك أكمل. قلت له يعني انتم مجرد جايين على سلاح، زين شو كنتوا تدورون على نسوان؟ يقول لي هي متعة بتمتع بيها مش مرة شلون شمرة تتشلب. قلت له يعني ما تخافون يعني أحد يطلع وراها ما يطلع وراها؟ يقولوا لا احنا ما حد يقدر يوقف قصادنا. يقول بس شوفي انت يعني احنا سوينا صحيح وياك هاي السواية، سوينا وياك فوق احنا اربعتنا سوينا وياك، بس هذا طلعت نكتلك. قلت له ليش؟ يعني ما عندي شيء. جاي يقول لي حتى لو انت مو بحي العامل نكتلك نكتلك. اكو بيهم واحد صورني من دا يصور يعني ما قبلت، درت وجهي كان يسبقني براجي، قال لا دير وجهك انا نحفظ شكلي الزين. عاد صورني واحد من عندهم قال بس حي العامل ما تبقين بيها، اذا بقيتي بيها نمحيك من عندها.